عبده ورسوله نساء تملك برزقه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صدق المطهر طهرنا جميلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مريم كلمة استغفار وغفرنا أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عملا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم चट्टागलवान अधिको अल्फा की मात्रा में आना बाई में من أن يشرك بشيء وعلى نبي واستغفرك لمن على نبي تبت عنه وتباركت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأصلحت وأقول بين الجماعة